هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان. रोजा रखने की नीयत बिसौमि गदिन नवैतु मिन शहरी रमज़ान बिसौमि गदिन नवैतु मिन शहरी रमज़ान बिसौमि गदिन نويت من شهر رمضان دعاء اختيار اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطر اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطر اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطر